سليت على بركة. في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على لا نوسيون دو كورون الكتريك، يعني شنو هو لا كورون الكتريك فيزيائيا، ونحاولوا نتعرفوا على quelques relations qui nous permettent de faire des exercices concernant le courant électrique. Donc بالنسبة la nature de courant électrique, donc le courant électrique est dû au déplacement des électrons dans le sens contraire de sens conventionnel du courant électrique. Donc بالنسبة le courant électrique il est dû au déplacement des charges. Les charges راه ممكن يكونوا des électrons كيما ممكن يكونوا des ions. Donc مثلا في les solutions électrolytiques نبداو بلي solutions électrolytiques. Donc voilà هنايا عندنا le passage de courant électrique. Donc qui est assuré le passage de courant électrique au niveau des solutions ioniques هما les ions. Donc كما كنلاحظوا هنا les ions Cl- كيمشيو vers la borne positive de le générateur, ou les ions Na+ كيمشيو vers la borne négative du générateur. هذه بالنسبة في le cas ديال les solutions ioniques ou là bien les solutions électrolytiques. Au niveau des conducteurs métalliques اللي هما الأسلاك، au niveau des conducteurs métalliques فاش كنزوميو على الكونديكتور كنلقاو ان لي زيليكترون كيديروا واحد لو موفمون، يعني كاينه واحد الحركه ديال الالكترونات. يعني الالكترونات كيمشيو من القطب السالب نحو القطب الموجب ديال لو جينيراتور. وحنا كما كنعرفوا في الاصطلاح ديال لو كورون الكتريك راه كيمشي من لا بورن بوزيتيف فيغ لا بورن نيجاتيف. يعني شنو هو لو سونس كونفونسيونيل ولا المنحى الاصطلاحي للتيار الكهربائي كما هو متعارف عليه، راه من لا بورن بوزيتيف فيغ لا بورن نيجاتيف. لي زيليكترون ولا لي بورتور دي شارج كما كنسميوهم كيمشيو من لا بورن نيجاتيف فيغ لا بورن بوزيتيف. دونك هنا عندنا لو سونس كونفونسيونيل دو كورون الكتريك كما قلنا في لا سيمولاسيون اللي شفنا ان لو كورون الكتريك كيخرج من لا بورن بوزيتيف ديريجي فيغ لا بورن نيجاتيف، و لي زيليكترون كيخرجوا من لا بورن نيجاتيف وكيمشيو فيغ لا بورن بوزيتيف دو جينيراتور. دونك فوالا هذا هو الكورون الكتريك بشكل مبسط. يعني الكورون الكتريك ما هو الا حركه ديال لي زيليكترون في لي كونديكتور ميتاليك والحركه ديال الايونات في المحاليل الالكتروليتيه ولا في المحاليل الايونيه. دونك لانتونسيتي دو كورون الكتريك كونتينيو كيمكن لينا نحسبوها انطلاقا من لا غولاسيون سويفون، هي ان اي سي لانتونسيتي دو كورون الكتريك كتساوي ان كيو سي لا كونتيتي ديليكتريسيتي اون كولومب ديفيزي بار دلتا تي اللي هو لا دوغي اون سكوند. يعني ان شدة التيار الكهربائي اللي الوحدة ديالها لومبير راه كتساوي لنا كيو اللي هي لا كونتيتي ديليكتريسيتي كمية الكهرباء اون كولومب ديفيزي بار مقسومة على دلتا تي اللي هو لا دوغي اللي هي المدة الزمنية توجور اون سكوند. لا كونتيتي ديليكتريسيتي كنحسبوها انطلاقا من ان كيو كتساوي العدد ديال الالكترونات ولا العدد ديال الحملات الشحنة اون جينيرال فوا عدد الشحن فوا لا شارج élémentaire. عندنا دي بروبريتي دو كورون الكتريك. بالنسبه لي بروبريتي دو كورون الكتريك غادي نقسموها لجوج ديال لي كاتيجوري، يعني في لي سيركوي اون باراليل وفي لي سيركوي اون سيري. دونك غنبداو بلي سيركوي اون سيري. لي سيركوي اون سيري يعني كيكون عندنا واحد التركيب على التوالي، يعني جميع لي كومبوزون اللي كاينين في لي سيركوي مركبين على التوالي بحيث غيمر منهم نفس لو كورون الكتريك. يعني في التركيب على التوالي كيكون عندنا نفس لو كورون الكتريك، نفس التيار الكهربائي في الدار. دونك لانتونسيتي دو كورون الكتريك اي لا ميم اون توت بوين دان سيركوي سيري. دونك اي كتكون لو كورون الكتريك كيكون كونتينيو في الحاله ديال لي سيركوي اون سيري، يعني التركيب على التوالي. ندوزو للحاله الثانيه واللي هي لي سيركوي اون باراليل. لي سيركوي اون باراليل يعني كيكون عندنا واحد التراكيب على التوازي. دونك مثلا هنا عندنا L1 مع L2 الي اون باراليل مركبين على التوازي، يعني ما عندهم نفس لا طونسيون مي عندهم دي كورون ديفيرون. دونك هنا عندنا لو كورون كيخرج من لا بورن بوزيتيف كيدوز من لا بروميير امبيرمتر ومن بعد هاد لانو هنا كيتقسم عندنا لو كورون الكتريك لجوج ديال لي كورون،
كيكون واحد لو كورون اللي كيدوز في L1 يعني البروميير لامب، وكيكون عندنا واحد لو كورون اللي كيدوز في L2 سي لا دوزيام لامب. وهذا A1 مع A2 مع 3 سون دي زومبيرمتر اللي كيمكنونا اننا نميزيريو لانتونسيتي دو كورون الكتريك. وكيعاود يرجع لو كورون لابور نيجاتيف. دونك قلنا ان لو كورون الكتريك في لي سيركوي اون باراليل، دونك كيخرج عندنا لو كورون الكتريك من لابور بوزيتيف وغيدوز في لا بروميير امبيرمتر اللي غيعبر غيميزوري لا فالور ديال لو كورون الكتريك، ومن بعد غيدوز في هاد لا نو. هنا غيتقسم لو كورون الكتريك لجوج ديال لي كورون، واحد لو كورون اللي غنرمزو ليه ب E1 وغيدوز في L1 البروميير لامب، واحد لو كورون اللي غنرمزو ليه ب E2 وغيدوز في لا لامب L2. A2 مع A3 سون دو زومبيرمتر اللي غيميزيرو لينا لا فالور ديال لانتونسيتي دو كورون الكتريك كي ترافيرس لي دو لامب L1 مع L2. وكيرجع عندنا لو كورون لابور نيجاتيف ديال لو جينيراتور. دونك هنا لا لوا دي نو قانون العقد. شنو كيقولنا قانون العقد؟ la somme des intensités du courant qui entrent à un nœud est égale à la somme des intensités du courant électrique qui sortant de ce nœud. يعني لا somme مجموع ديال التيارات ولا شدة التيار التي تدخل إلى عقدة معينة يساوي عدد شدة التيار ولا عدد التيارات التي تخرج من هذه العقدة. يعني العدد ديال لي كورون اللي غيدخلوا غيساوي العدد ديال لي كورون اللي غيخرجوا. هنا مثال عندنا، دونك هادي سي نو غنرمزو ليها ب ان. دونك غنشوفوا العدد ديال لي كورون كي اونطرون اللي كيدخلوا لينا لهاد لا نو. كاين عندنا E2 داخل E2، E5 داخل و E4 داخل. شكون اللي خارجين؟ عندنا خارج E1 مع E3. دونك انطلاقا من قانون العقد شنو غيكون عندنا؟ غيكون عندنا E2 بلس E5 بلس E4 كيساوي E1 بلس E3. دونك هذاك الشيء اللي عندنا حنا في لا فورميل اللي كتبنا هنا لتحت، ان E3 بلس E1 كيساوي لينا سي E2 بلس E4 بلس E5. وهذا هو لا لوا دي نو. هاد لا لوا غادي نخدمو به بزاف، غتحتاجوه بزاف في لو كور ديالكم، لا سوا في الناس ديال الترون كومان ولا الناس ديال اولى بكالوريا ولا حتى الناس ديال الثانيه بكالوريا.